شكرا سيد الرئيس. السيدة والسادة أعضاء اللجنة الموقرة، جد سعيد بلقائي معكم هذا الصباح، وكنشكر السيد الرئيس على هذه الدعوة. وبغيت نأكد في البداية أن فوقاش ما اللجنة ولا البرلمان طلب من الحكومة باش ولا سيما الوزارة باش تعقد هذا اللقاء، نستجيب لكل الدعوات. السيد الرئيس يوم الأحد اتصل بنا وطلب منا باش نعقدوا لقاء، واستجبنا فورا وقلنا بأن يوم الأربعاء. السيد الرئيس كان باغي يعقد الاجتماع يوم الجمعة، قلت له لا، يوم الأربعاء مباشرة. كان يمكننا نعقدوه يوم أمس أو يوم الاثنين، ولكن كان عندنا واحد نشاط حكومي مدة يومين. هذا ماشي قضية هاتف ولا ماشي هاتف، هذه مراسلة رسمية بين البرلمان والحكومة. حتى الآن ما توصلت بتا شي طلب خلال شهر يوليوز. كنت وصلت بشهر يوليوز شي طلب لقاء، كنت غنكون. أنا كنهضر مع السيد الرئيس، لا سمحتي السيد النائب، انا هذا الكلام لا سمحتي السيد النائب، ما عطيتكش الكلمه. دابا الكلمه السيد الوزير، الكلمه السيد الوزير. ملي غيسالي العرض ديالو السيد الوزير غادي نعقب على هذا الكلام اللي قال السيد الوزير. تفضل السيد الوزير. قلت نحن دائما مستعدين للتفاعل والعمل الجدي مع اللجنة الموقرة. في البداية بغيت أيضا نذكر بأننا أمام وضع استثنائي. بلادنا على غرار بلدان العالم كتعيش واحد الوضعية عصيبة، وضعية استثنائية ديال هذه الوضعية الوبائية اللي اليوم حتى شي واحد ما عنده واحد النظرة مدققة في تطور هذه الوضعية الوبائية. لهذا كيطلب منا كاملين مواجهة هذه الوضعية اللي كنعيشوا بواحد الطرق ماشي ونتجاوزوا الطرق التقليدية. اليوم سوف نتطرق للدخول المدرسي والجامعي والمهني، ويمكن لي نقول لكم بأن هذا ماشي دخول عادي، لأنه وضعية استثنائية، وضعية وبائية. شكون اللي مطمئن بهذا الشيء اللي كيجري لنا يوميا؟ حتى شي واحد. لهذا خصنا المقاربة اللي غنهجوها هي مقاربة مختلفة خارجة عن المألوف في تدبير الشأن العمومي. اليوم كنضطروا باش ناخذوا بعين الاعتبار واحد العدد ديال الفرضيات، واحد العدد ديال السيناريوهات، وكناخذوا الأنجع الحكيم. بغيت أيضا نأكد على واحد الأمر، هو مسؤولية الدولة، مسؤولية الحكومة، مسؤولية الوزارة في طمأنة الأسر، في الاستفادة من خدمة التدريس، من أيضا صحة المواطنات والمواطنين، الأساتذة، الإداريين والتلاميذ. هذه من المسؤولية ديالنا باش ما تم تقديمه غادي يكون إن شاء الله في ظروف آمنة. ولهذا كان لنا تقديم واحد الصيغة من الصياغ التربوية اللي اشتغلنا عليها منذ شهر يوليوز. بداية شهر يوليوز مباشرة بعد البكالوريا بدينا كنشتغلوا على هذه السيناريوهات حسب الوضعية الوبائية وتطور الوضعية الوبائية. وقلنا بأن لو كانت الوضعية الوبائية عادية غيكون دخول مدرسي عادي، لكن وضعية وبائية جد مقلقة وغادي يكون إما حجر صحي إما تطويق بعض المدن، غيكون التعليم عن بعد، لأن السلطات الصحية والعمومية ما غاديش تسمح لنا باش نفتحوا المؤسسات العمومية. ودرنا واحد الحل وسط، هو التناوب بين هذه الصيغة وهذه الصيغة، ونديروا التناوب. شنو هو الجديد؟ هو المزج بين النمط الثاني والنمط الثالث، أي هذا التعليم الحضوري في المدرسة والتعليم عن بعد. لأن اليوم عندنا مناطق في الدار البيضاء، في مراكش وبني ملال، اللي أحياء مطوقة، دونك المدارس ما غيفتحوش. واش ما غاديش نديروا الدخول المدرسي؟ أبدا أبدا. أؤكد على هذا، راه التوقف الدراسي ديال التلاميذ
راه الاثر السلبي ديالو راه اكثر من الجائحه في حد ذاتها. وهادشي ماشي انا اللي كنقول بوحدي، الدراسات الدوليه كامله، اليونسكو، الامم المتحده، توقف غير شهرين ديال الصيف 30% ديال التحصيل الدراسي كتنقص، ما بالك توقف اكثر. لهذا القرار الاول هو خصنا نديروا دخول مدرسي جامعي مهني فوقته، ولكن دخول كياخذ بعين الاعتبار هذه الوضعيه الوبائيه، وكنشركوا الاسر في اتخاذ القرار، وهذا هو اللي جميل في الامر. هذا ماشي التخلي من المسؤوليه ابدا. اليوم خصنا نواجهوا هذا الوباء واحد الحس وطني، مسؤوليه جماعيه، وهذه المسؤوليه الجماعيه تقتضي كل واحد من الموقع ديالو باش يعبر على الراي ديالو. المسؤوليه الجماعيه شنو هي بالنسبه لنا الاسر؟ اولا واحد الفعل تربوي، فاش كنقول للاسره الله يخليك خذ معايا القرار فاش غتصيفط وليداتك للمدرسه، بغيت تحسس ذاك التلميذ وتقول له الله يخليك راك غتمشي وغتخلط الدراري صحابك، بعد منهم ما تسلمش عليهم، هذا شيء جميل. بغيت ايضا التاطير التربوي، خصنا اليوم ننجحوا هذا الدخول المدرسي، خصنا ننجحوا التحصيل الدراسي. دونك خاص المواكبه الاسريه اساسيه. شنو هو العيب في هذا الاختيار؟ علاش انا اب بغيت لوليداتي التعليم عن بعد، علاش غنفرضوا على جميع المغاربه؟ علاش انا بغيت نصيفط وليداتي للمدرسه، علاش بغيت نفرضوا على جميع المغاربه؟ خصني نعطي الحق في اتخاذ القرار للاسر، وهذا هو الاهم. وكنقول بان المسؤوليه على عاتق الوزاره لاستضافه هذا التلميذ في ظروف امنه، ما يمكن لي يصادفوا الا اذا تم توفير الظروف الامنه، التدابير الاحترازيه والوقائيه في الفضاء المدرسي، وهذا هو الاساس. واليوم الحمد لله اشتغلنا منذ شهر يوليو على بروتوكول صحي صارم في جميع الامور، وانتم عشتوا معنا كيفاش تم تنظيم امتحان البكالوريا. 440 ألف تلميذ الحمد لله، بفضل الانخراط ديال الاسر، بفضل الانخراط ديال الاطر التربويه والاداريه، استطعنا باش ننجحوا هذا الاستحقاق اللي كلشي كان كيتهضروا. وبنفس الطلب كنطلبوا اليوم الاساتذه والاطر الاداريه والاسر باش يساعدونا ننجحوا الدخول المدرسي. هذا الدخول ديالنا كاملين، هذا شأن الدخول المدرسي القضيه التربويه شأن الجميع، ولكن الوزاره كان خصها لابد تقترح شي حاجه، اقتراح حكيم، اقتراح ياخذ بعين الاعتبار جميع اكراهات. اسره اللي الاب والام كيشتغلوا في غيخليو وليداتهم، غيصيفطوهم للمدرسه، غيديروا هذا الاختيار. لنا المسؤوليه لاستضافه هذه التلاميذ في ظروف امنه. اسره ما عندهاش امكانيات باش تولج الانترنت والحواسيب، خصنا داروا الاختيار باش يصيفطوا وليداتهم المدرسه، ايضا نتحملوا هذه المسؤوليه. هذا الاقتراح، هذه الصيغه التربويه تاخذ بعين الاعتبار ايضا الوضعيه الوبائيه على المستوى الوطني في جميع الاقاليم والجهات. منطقه خاليه من انتشار الفيروس يمكن لها تعتمد الحضوري 100%، لا اختاروها الاسر. شنو المشكل؟ حنا عندنا الامكانيه ديال التكييف حسب الوضعيه في كل المناطق، والحمد لله مدراء الاقليميين والاكاديميات والمدراء المؤسسات مجندين لهذا، اكثر من هذا. ولكن باش نجي اليوم ونقول نأجل الفوقاش شهر، شهرين، 6 شهور، عام، ويلي تأجيل سهل التأجيل، ولكن واش كتوزنوا الاثار السلبي اللي غادي يكون على التلاميذ؟ وهذا التأجيل، هاد التلاميذ فين غيبقاو؟ واش غيبقاو في المنازل ديالهم؟ واش ما غيخرجوش للزنقه؟ واش غادي يكونوا محميين من انتشار الفيروس؟
واش عارفين حنا الفيروس غيوقف من دابا شهر او شهرين ولا لا؟ واش عارفين واش القضيه غتأزم ام لا؟ الصياغه التربويه التي تم تقديمها تاخذ بعين الاعتبار التطور الوبائي. الله يحفظ الا مشينا للتأزم داك الساعه التعليم عن بعد هو اللي في يدينا للجميع، ولكن الا تحسنت الوضعيه غيكون الاستضافه في المدارس اكثر واكثر. لهذا اليوم هذه مناسبة عبركم السيدات والسادة ممثلي الأمة باش كنطالبوا الأسر وهيئة التدريس بالحرص على استمرار تضامن التضحية اللي عبروا عليها السنة الماضية، واللي الحمد لله بفضلها استطعنا باش ننجحوا السنة المنصرمة ونخرجوا من ذاك السنة البيضاء والأمر كامل باش أيضا ننجحوا هذا الدخول المدرسي هذا. قلت القرار التعليمي في ظل جائحة كوفيد لم يعد قرارا بيداغوجيا محضا أبدا. هذا واحد القرار لتدبير أزمة. نحن في أزمة، ماشي نحن في وضعية عادية. لهذا ما اتخذوناش لما درناش ذاك التصور البيداغوجي كيفاش كان خصو يدار 100%، لأن احنا كنتكيفوا مع الوضع. هذا القرار اللي ما بقاش بيداغوجي محض ولا قرار مرتبط بتحقيق واحد المقصد ديال النظام العام. هذا النظام العام باش يمكننا نوفروه بالتنسيق مع السلطات الصحية، النظام الصحي العام، السلطات الأمنية، النظام الأمني العام أيضا. احنا غادي نجيو من بعد في التفصيل. اليوم اتخذ القرار بان ماشي حنا خدينا القرار بوحدنا بان الاحياء الجامعيه ما يمكن لهمش يتفتحوا. تصوروا لا تفتحوا عندنا 4 5 في الغرفه، كيفاش يمكننا حنا نصادفوا الطلبه في هذه الظروف؟ ابدا. واخا حنا كاع نبغيو نحلوهم، وزاره الصحه وزاره الداخليه قال ما يمكنش ابدا. واخا نتيستيو هاد الطلبه كاملين قبل ما ندخلوهم، ومن بعد واش غنبقاو دايرين لهم الحجر في الحي الجامعي؟ ابدا، راه غيمشيو يتخاطبوا مع طلبه اخرين. ودونك كاين واحد النظام عام امني صحي اللي حنايا مفروض علينا وما يمكنناش ندبروا الوضعيه بدون اخذ بعين الاعتبار هذا. لهذا كل قرار له ارتباط وثيق بامن وسلامة البلاد ديالنا. راه كنتكلموا على عشرات الملايين. هاد العشرات الملايين راه كتلة كبيرة اللي يمكن لها بؤار وبؤار. لهذا خص تدبير رصين ومتوازن. مبدأ تكافؤ الفرص في النمط التربوي اللي تم الاقتراح ديالو خدينا بالاعتبار، كنضمنوا مبدا تكافؤ الفرص، لان الاختيار ديال الاسره حسب الاكراه اللي عندها غادي يمكننا نوفروا لها التعليم التي تريد. بقى الامر كيف سيتم تقويم الكفايات والمكتسبات الدراسيه على الحضور والبعد، واش نفس الشيء؟ احنا الحمد لله هذا امر بيداغوجي محض اللي الاساتذه والمفتشين مدير المؤسسات كيشتغلوا على هذه الامور كامله. احنا نقولوا عاد غنقولوا بسم الله، عندنا الحمد لله الاسدس كامل باش نفكروا هذا الامر وكيفاش يمكننا. السيناريو الاول هي هذو اللي كيستافدوا بالتعليم عن بعد باش يمكن ما يبقاش التفاوتات، يمكن نقترحوا اليوم يديروا واحد تقويم حضوري بالتفويج. كاين حلول كثيره، اليوم ماشي عائق في حد ذاته ابدا. تكافؤ الفرص لعدم الولوج للامكانيات التكنولوجيه الى اخره. ايضا اليوم حنا مستعدين نصادفوا هذه الفئه ديال التلاميذ لا اختاروا الاباء ديالهم باش يصيفطوهم من المدارس. لهذا هذا حنايا مفتوحين على
كيفاش يمكننا نطوروا ونجودوا الامر. ولكن بالنسبه لنا الوزاره خدات هذا القرار، قرار مسؤول، قرار محاكم، قرار ياخذ بعين الاعتبار جميع الاكراهات. الشيء الجديد هو اشراك الاسر في اتخاذ القرار، في تحمل المسؤوليه. هذه كنقول تحمل مسؤوليه جماعيه، مسؤوليه جماعيه مهمه. هذه ديما كنا كنطالبوا، والحمد لله اليوم جمعيه اولياء اباء امهات التعليم كيقوموا واحد العمل جد جبار على المستوى ديال المدارس. هذاك الانخراط في ذاك الحياه المدرسيه يوميا في مجلس التدبير بالاقتراحات بالامور كامله، هذا ايضا مسؤوليه اخرى. العمليه التحسيسيه، صاحب جلاله نصره الله في الخطاب الملكي ديال 20 غشت طلب من جميع المواطنين، من الهيئات السياسيه والنقابيه الكل، باش كل واحد في الموقع ديالو باش يدير واحد العمليه تحسيسيه على خطوره الوضعيه اللي كنعيشوها. كل واحد يتحلى بالمسؤوليه ديالو. طلبنا من الاسر باش ايضا يقوموا واحد العمليه تحسيسيه على المستوى ديال التلاميذ ديالهم، ديال وليداتهم، وايضا ياخذوا معنا هذه المسؤوليه باش ندبروا هذا الدخول المدرسي وننجحوا. ما ندخلش في التفاصيل السيد الرئيس، نسمعوا الاخوان، الاخت والاخوان، وباش من بعد يكون الجواب على التساؤلات ديالهم. شكرا. اذا